اتجهزت حتى اروح لدرس اليوغا مالتي، وتذكرت انه اني اريد اشوفكم هذا البوكس من سولي، ما قدرت اتخطى جماله وقلت لازم اشوفكم اياه. وملاحظة الجلوس اللي حطته هو من عندهم، جلوس سولي شبيه بماركة كلش مشهورة، المراية بيها إضاءة، ومثل ما تشوفون أغلب القطع الخاصة بهم أنا جبتها. هذا الجلوس اللي خاله من عندي أنا، سويت لكم ريل كامل عن هذا الجلوس وقارنت بينه وبين جلوس هدى بيوتي. يلا باي تأخرت على الكلاس مالتي.